السلام عليكم معكم محمد إبراهيم le fondateur de ulearndev.net. اليوم غادي نديرو le lancement de notre superbe formation sur Angular 4. Alors, le programme ديال هاد la formation est le suivant. أول حاجة خصنا نعرفو هو أن هاد la formation c'est une formation complète sur Angular. De même أن هاد la formation ما فيهاش غير Angular، فيها Firebase، فيها Laravel، فيها CMS Voyager et Bolma EO. Ok, mais 80% de la formation غادي نتكلمو على Angular. Alors, فهاد la page هادي tout simplement غادي تلقاوها في la description ديال la vidéo. Ok, donc هنايا غادي نلقاو la description ديال la vidéo. Le but de la vidéo شنو غادي تستافد من هاد la formation، شنو هما les prérequis ديال la personne اللي بغا يدير l'inscription في هاد la formation، شكون هو le public ciblé. Voilà le formateur هو محمد إبراهيم، وهنايا غادي تلقاو لو بروغرام. في الاول ديال لا فورماسيون غادي نتكلموا على لو انجولار، غادي نشوفوا كيفاش ممكن نوجدوا ان انفيرونمون دو ديفلوبمون، غادي نكريو اون بتيت ابليكاسيون، وغادي نتعرفوا على لا ستركتور داربوريسونس ديال ان بروجي سو انجولار 4. كذلك غادي نتعلموا التايبسكريبت. كما تعرفوا ان الانجولار il se base sur le langage TypeScript اللي هو un langage dédié à Microsoft. دونك غادي نشوفوا عليه كاع لي برينسيپو ولا لي فوندامونتو سي ديال TypeScript. من بعد غادي ندوزو لي فوندامونتو اولا لي برينسيپ دو باز دو انجولار 4. كذلك غادي نتعرفوا على كاع لي تكنيك دافيشاج ديال لي دوني اون جيستيون دي زيفينمون انجولار 4. La construction de composants réutilisables, c'est-à-dire les components. غادي نتعرفوا على شنو هو الكومبوننت وكيفاش يمكن لينا نتحكموا في لي كومبوننت ديالنا وكيفاش نكومونيكيو لي كومبوننت اللي عندنا في لابليكاتيف. غادي نتعرفوا على كاع لي ديريكتيف ديال انجولار. مالوغوزمون لي ديفلوبور فرونت اند يعرفوا غير الان جي 4 والان جي اف. Par contre, tu négliges les autres directives. Vous faites de la formation, غادي نتعرفوا على كاع لي ديريكتيف اللي كاينين عندنا في الانجولار. دو بلوس نشوفوا كيلكو ديريكتيف اللي هما جداد اللي كاينين في غير في الانجولار 4، ما كانوش في الانجولار 2. من بعد غادي نشوفوا لا جيستيون دي فورمولير. Comment manipuler vraiment un formulaire. غادي نديرو aussi comment consommer un service web HTTP via les services. ومن بعد غادي نشوفوا لو سيستيم دو روتاج، كيفاش يمكن لينا نتحكموا في لي فيو ديال انجولار، كيفاش يمكن لينا ندوزو دي بارامتر ان او بليزيور في لا روت اكسيتيرا. غادي نتعلموا كذلك لوثنتيفيكاسيون ان سيستيم دوتوريزاسيون سو انجولار 4. ومن بعد غادي ندوزو للديبلوامون، هي لا بارتي لا بلو ديفيسيل بور لي ديفلوبور فرونت اند. غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا نوجدوا لونفيرونمون دو ديبلوامون، وسي غادي نديرو ديبلوامون في GitHub، Firebase وفي الهيركو، وكذلك في ان هيبرجور ميتواليزي. ابري ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا نديفلوبيو اون ابليكاسيون. écoutez bien, une application sans serveur en temps réel avec le Firebase and le Firestore. شنو هو الفايرباز وشنو هو الفايرستور غادي نتعرفوا عليهم durant هاد لا فورماسيون ان شاء الله. alors في هاد la partie de la construction d'une application en temps réel, غادي نخدموا Angular 4, le Firebase ou le Firestore. غادي نصاوبوا une petite application de gestion de contact. Alors, غادي نوريكم un exemple tout à l'heure. Alors, هذه هي l'application de gestion de contact. فيها la possibilité باش نajouter un contact. فيها la possibilité d'afficher tous les contacts ديالنا. La possibilité aussi de changer une information, soit le numéro de téléphone, soit le nom de contact. La possibilité de le supprimer, etc. Ok. Donc مثلا غادي نمشيو نشوفوا un contact حسن نجيح. حسن نجيح عنده هاد numéro de téléphone. لاحظوا معايا le numéro de téléphone il faut غادي ندير un changement هنايا غيتشونجا اوتوماتيكمون. هذا اللي كاين هنايا qu'il correspond localement. donc مثلا عنده هنايا 44. لاحظوا معايا غادي ندير 67 ها هو تبدلت حتى هنايا. مثلا هنايا عندي une autre personne حال la même application ها هي angularjs.ulearndev.net. دونك اون فوا هاد لا بيرسون هذا غيشونجي هاد لانفورماسيون اوتوماتيكمون غتشونجي عند هاد لا بيرسون بلا ما يدير ريفريش ديال لا باج، و اوتوماتيكمون اوسي غادي تشونجي هنايا في الفاير باز اللي هي سي اون باز دو دوني كلاود.
ok. Donc لاحظوا معايا l'ancienne valeur هي 44. دابا une fois غنكونفيرمي هاد لا موديفيكاسيون شوفوا هنايا اش غادي يوقع وشوفوا هنايا اش غادي يوقع بام فوالا. دونك اوتوماتيكمون تبدلات عند هاد لا بيرسون وتبدلات كذلك كون طون ريال في لا باز دو دوني ديال الفاير باز. دونك لا ميم شوز بالنسبه الى درنا لاجو ديال اون نوفيل انفورماسيون او لا ان نوفو كونتاكت. مثلا ندير ايوب حمودي. دونك لو نيميرو دو تليفون ديال ايوب هو 0. Je clique sur ajouter et voilà هو ajouté automatiquement عند هاد la personne عند la personne الأولاني وكذلك في la base de données. La même chose pour la suppression. مثلا غادي supprimer حسن نجيح غادي ندير دوبل كليك اوتوماتيكمون تسبريمه من هنا ومن عند لوتر بيرسون ومن لا باز دو دوني دون فاسون اوتوماتيك. وهاد لابليكاسيون ان شاء الله غادي نديرو بحالها وغادي تكون تري ايفولوي على هادي لان غادي نديرو فيها حتى لوثنتيفيكاسيون لا جيستيون دي زوتوريزاسيون وكذلك غادي نوريكم كيفاش يمكن لينا نديرو الابلود ديال لي زيماج من لابليكاتيف ديالنا الفاير باز والفاير ستور. اوكي دونك نرجعو لو بروغرام ديالنا. بالنسبة le deuxième projet يكون sous forme d'un site web complet, professionnel, avec Angular 4 et CMS Voyager. اللي هو un CMS qui se base sur le roi des frameworks PHP. C'est Laravel, la version 5.5, la dernière version. Donc بالنسبة لهاد la formation tout entier فيها 30 ساعة و 170 فيديو و 5 technologies, c'est-à-dire Angular 4, Firebase, Laravel, CMS Voyager et Bolma AO. L'accès est illimité et pour toujours. يمكن لك تاكسيدي لهاد لابليكاسيون في ما كنتي اي وقت ما بغيتي. لي فيديو ديالنا كلهم ريسبونسيف وبالتالي يمكن لك تاكسيدي فيا لو موبيل او لا فيا لا تي في او فوتر بي سي. في الاخير غادي نعطيكم ان سيرتيفيكا دو فاليداسيون سو لو نون دو ilerdev.net اي بيان سور سو مون نون اللي هو محمد إبراهيم. لو مود دو بيمون غادي يكون كيما درنا في لا بروميير فورماسيون سور Symfony 3 اللي هو لو versement bancaire. Et pour plus de détails, n'hésitez pas de m'appeler sur mon numéro de téléphone 06 50 30 33 15. Donc, n'as les bras de l'inscription, il suffit de cliquer là deux boutons, s'inscrire à cette formation, créer le nom complet, l'adresse mail, le numéro de téléphone et un message. Oui, valider ou cliquez là envoyer. ومن بعد غادي تتصلوا بيا باش تكونفيرم معايا لانسكريبسيون ديالكم. هاد لي زافونتاج لي شفتو كاملين ديال هاد لا فورماسيون مع هاد لو بروغرام كومبلي غير ب 950 درهم. هذا هو لو بري دو لونسمون ديال هاد لا فورماسيون. هاد لو بري هذا بالنسبه للناس اللي غادي يديروا لانسكريبسيون في هاد الشهر هذا اللي هو شهر 11. ابارتير من لو 1 12 2017 لو بري غيولي هو 1650 درهم. دونك تنشجعكم انكم ديروا لانسكريبسيون في هاد الشهر هذا باش تبينيفيسيو من هاد لو بري با ديال 950 درهم. Donc n'hésitez pas de s'inscrire à de la formation d'Angular 4, غادي تستافدوا ان شاء الله بزاف، غادي تستافدوا من Angular و les autres technologies. كان معكم محمد إبراهيم والسلام عليكم.